السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني وأحبابي، كيف حالكم؟ اشتقنا لكم. اليوم عندنا منطقة دائما باجي فيها ومتواجد فيها، سبحان الله، مع المد البحر والجزر غير الشكل نهائيا، الموقع نهائيا. يعني هذا كله كان بحر. شوف، اتغطى ارتفاع، فكت النهر عليه ودخلت ببعض، سبحان الله، عملت مجرى ثاني وعملت المنطقة هذه كأنه أول مرة أنت تيجي. لا مستحيل، هذه ما كانت زي كذا، هذه كلها كان بحر. شوف اتغيرت منظرها كليا، يعني شهر يمكن ولا شهرين أنا ما جيت. كيف اتغيرت؟ تعال هنا يا ولد لا تطيح. لا، وبعدين ارتفاع التراب كمية رهيبة، يعني ما هي انه كمية بسيطة، كمية سبحان الله، حاجة مذهلة. يعني المنطقة هذه اللي قاعد اتكلم عنها، هذه جيت انا وحطيت شبك، انا ورجال راح البيت هذا الشيخ فيصل، حطينا شبك وصدنا فيها. هذه كلها كانت مي. شوف كأنه ما كان في شيء. سبحان الله في الملك. مرة ثانية إن شاء الله نعمل تصوير، بنروح هذه كلها مزارع جمبري. طبعا التجارة المشهورة في أندونيسيا هنا أغلبهم يعني اللي ساكن عند البحر، هذا عنده أرض وعامل له مزرعة حقت جمبري أما مزرعة سمك. لكن الأغلبية مزارع الجمبري بكمية فظيعة، لدرجة إنه أنت لما تيجي تبغى تصيد سمك هناك، عبد الرحمن عايش حياته ولدي، قاعد بيلعب لحاله استكشف. لما تيجي تبغى تصيد سمك ما في سمك، لأنه كمية الموية اللي بتطلع من جوا المزرعة حق الجمبري اللي هو في الحوض حق المي، لما يكبوها تكون ريحتها عفنة كده وقوية ومليانة طحالب ووسخ. المفروض في هذه الأشياء إنه تجيب سمك، لكن لا، السمك يشرد منها وإذا أنت تبغى تصيد سمك لازم تخش في السفينة، تخش جوا. ما أقول جوا يعني تعدى الحدود، لا، جوا تروح لك مسافة كذا وترمي سنارتك ولا شبكك وتصيد. لكن كحدود الشط هنا انسى، مستحيل. حدود الشط هنا انسى، مستحيل. يعني لو طلعت لك سمكة تكون صدفة. يعني أغلب الناس يروحوا جوا، يا أما بعيد عن مناطق فيها مزارع جمبري. يعني منطقة أكيد إنه بعيد عن مزارع الجمبري، عشان كده تلاقي فيها